ويمشيو للقهوة ويلقاو الحل. لا، المشكل بسيط، خاصنا حنايا نتكاتفوا عليه باش نلقاو الحل. الاحترام هو كل شيء، ولكن بحالاش هاد المشاكل اللي بسيطة وعليهم كينوضوا المشاكل؟ بحالاش مثلا؟ كيفاش بحالاش مثلا؟ انا نقول لك، غيضربوا لنا على ال parabole، ياك؟ على ال parabole، واحد باغي يشد ال parabole ديالو، ها بغى يديرو فوق السطح، كيجي جارو كيقول له: علاش درتي لي ال parabole فوق السطح؟ مديرونجيني اخويا، مديرونجيني، غادي تقب لي السقف. ويدخلك بالله، واش ال parabole فوق السطح فاش ديرونجاك؟ هزو على ظهرك. علاش ما تخليش جارك يتفرج تا هو في ال numérique؟ علاش؟ واش حرام؟ واش حرام تخلي راسك تروح يتفرج؟ وكتنوض البونيه وتنوض ال guerre عاوتاني. علاش هادشي؟ حيت ما كاينش الاحترام. ونزيدك ونزيدك، المشكل الكبير اللي عندنا هو المشكل، حاشا المستمعين الكرام اللي كيستمعوا لنا وكيشوفونا، عندنا مشكل الازبال والطوارو ديال الزبل. واش حنا ستة ديال الشقق، ستة ديال الشقق في étage، ياك؟ وكل شقه كتخرج طارو الزبل ديالها قدام باب الدار. هذه واكل، اش غادي نقول لك، واكل السرديله، اللي واكل الكرعينه، اللي واكل الدواره، اللي واكل التقليه، اللي واكل البوقلي بالكحل. وتصوري الروائح وتصوري كل ريحه عندك الشكل. راه ماشي الشقيقه، ماشي الشقيقة تشدك، هذا راه اكثر من الانفلونزا، شي الانفلونزا. والله العظيم ما تنظم هذاك الزبل اللي كنشمو، روائح اللي كنشموها ما تنضيش. علاش؟ علاش باش الزبل ديالك ديرو في ميكا وديرو في شي محل تا تكون غادي نازل وتهبطو؟ لا، بغى بالعاني باش يجبدوا الصداع ويجبدوا المشاكل. ها وعاد مشكل اخر، واحد المشكل اخر هو دابا كاين شي ناس كيدخلوا ما عارفين راسهم مبدئيا، شارين غير appartement صغيره، petit appartement، يا كيمشيو يشدوا كيهرسوا هذا الحيط ويدخلوا في هذا الحيط ويشدوا حتى الطواليت يرجعوها كوزينه، والكوزينه يرجعوها صالون، و la cour يبغاو يرجعوه مح، وبداو يبدلوا ويخربقوا في القوادس. وملي كتصب الشتا كيتفرش البشر وكيتفرقعوا عندنا القوادس والمياه. وخلي ساكته. ونزيدك، دابا انا اختي عاتقه المعاني، انا اللي كتشوفي فيا ساكنة في ال rez-de-chaussée، ياك؟ وفي ال rez-de-chaussée كيلوحوا عليك جلوف ديال البنان، جلوف ديال الليمون، قرعي ديال ال confiture، قرعي ديال الزيت. كنعود باش نمشي من هنا نتنقل في داري من جهة لجهة خصني نشد ال parapluie. ماشي حرام؟ ماشي قلة الاحترام هذه؟ علاش؟ علاش؟ انا في رايي كنشوف باللي عمارتكم خاصها شي syndic هو اللي غادي يوضع واحد النظام واللي شي كيحترم شي. كنظن ضحكتيني يا حامد. اش من syndic؟ يا ما سانديكات دازو عندنا، يا ما سانديكات درنا. ال syndic الاول هرب، ال syndic الثاني باع دارو باقل ثمن، هدا هذاك تبرع بها، ما بقاش يشوف كبابرنا ويشوف وجوهنا. ال syndic الثالث انتحر، ال syndic الرابع خرج لي عقله، ال syndic الخامس قلنا واك واك عباد الله. تاش من syndic؟ اش من واحد شداتو dépression؟ تاش من syndic؟ صراحة باز، لان لا كون كان ال syndic ما غاديش يكون عندكم هاد المشاكل كلها، يعني غادي يكون كما كان الحال، الناس غتراعي. وراه المشكل ماشي ال syndic يا حنان، والمشكل ماشي ال syndic، المشكل هو الجيران، هو الناس اللي ما كتحترمش بعضها بعض. الجيران اللي شي باغي يفوح على شي، شي باغي يبان على شي، شي ما بقى كيحترم لا صغير لا كبير. واش من يولي رب الاسرة كيخرج الكلام الخاسر من فمو، كيفاش بغيتي دوك الدراري الصغار اللي في النوم ودوك les momos كيفاش بغيتهم يطلعوا؟ كيفاش بغيتي يطلعوا هاد الدراري الصغار كيسمعوا شي معيور، شي هضره راه حشومه تقال لا في التلفازه لا في الحياة لا في والو؟ حنان، راه ماشي المشكل ديال ال syndic، راه اللي بغى يدير النظام يديرو راسو، لا راه يبغي يحترم يحترم راسو. واك واك عباد الله، راه ماشي ال syndic، راه الجيران اللي خاصهم يحترموا بعضياتهم. صافي صافي، لا عتيقه، ما تعصبيش، ما تعصبيش. دابا الامور ان شاء الله كلها تصلح. يعني غادي دابا شوفي صحتك كي غادا وكتدهور بهاد المشاكل هادي. اش من صحة بقات؟ صحتي مشات مع الجيران اللي هلكوني هلكوني، وليت مريضه في عظامي، وليت كنفيق ماشي هي هذيك، ما بقيت عاقلة على راسي لا على عائلتي، وليت عايشه في جحيم، في جحيم مطول كل نهار. عين اختي من الصداع، عيت من المشاكل، عيت، بغيت نرتاح في داري، بغيت نرتاح اختي في داري. فينكم يا الجيران؟ فينكم يا الجيران الحرار اللي مشاو وما بقاو جاو؟ اختي بقاو فيا دوك الجيران وعوضوهم الشمايت اللي ما يعرفوش بحق الجار. الجار بكري شحال هادي يا حنان كنتي في الموت، البيبان كتحل كتحل كلها، داري بحال دارك، كتولي دارك بحال حنا اسره وحده. ما بقاش داكشي، ما بقاش، كلشي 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 يا حنان ما بقاش كما كان. واش نسكت؟ قولي سكتي. كيفاش غنسكت؟ علاش غادي نسكت؟ راني مريضه في عظامي، راه كلشي عظامي كيتغزوا عليا، ما كنعش ما كنعش، ما بقيتش كنعس، ما بقيتش كنعس. علاش؟ كيفاش غنعس وتدقديق فوق راسك؟ يلا. كي غادي ديري للنعاس؟ كي غيجيك؟ كيفاش تبقاي calme وانت عايشه في جحيم؟ كي غديري؟ قولي لي انت كي غادي ديري؟ واخا، غير بردي دابا اعصابك، غير تهدني، غير تهدني، كلشي غادي يتصلح ان شاء الله. غير تهدني، غير تهدني، ما تعصبيش. انا كنشوف حالتك ما شوف شوف شوف، كاين واحد السيدة راه جات معاها في الباب، لابسه واحد جلابه حمراء وفولار ازرق. سولو واش كتاخذ شي دواء، شي مهدنات. المراة راه غتشعط. كان ناخذ دواء، قولي لها تعطيني ديك، راه جبتو معايا في الميكا الزرق، راه عندها في وسطها في صاكها. شوف الله تكسر، شوفها. قولها تعطيني الدواء ديالي، راني نشد لي اعصاب عاوتاني. مرضوني مرضوني، وليت هكا كنفك، وليت زعما ما بقاتش عندي حياة اختي، ما بقات. فينكم يا الجيران؟ غير تهدني تهدني، انا مزوقه فيك، غير تهدني. دابا ان شاء الله يتصلح ونشوفوا كيفاش غادي نلقاو شي حل، نشوفوا. واتحدوا وتحانوا، راه حنا عائلة وحده، راه خاصنا نتضامنوا، راه خاصنا، راه الموت والحياة هذه. واش الجيران ما بقاو اختي جيران؟ ما بقات حتى شي حاجة اختي، ما بقات حتى شي. راه ما شداتها crise. سير الله يخليك، رجوع الله، رجوع الله، الا لا عتيقه، الا لا عتيقه، رجوع الله، رجوع الله، الله يخليك، لا ما تهدني، الله يخليك. حقيقة مشكل ديال الجيران مشكل كيعصب وكيمرض، فمن هذا المنبر كندعيو جميع الناس انهم يكونوا مسامحين وانهم يتفهموا بعضهم البعض ويفهموا بعضياتهم، لان التفاهم والاحترام بالخصوص هو كل شيء. كنشكركم على تبعكم لفقرتنا هذه، والى حلقة مقبله بمشيئة الله. دابا جا يسكتنا الماء. اليوم غتخلع عشتي مزيان، اليوم السبت، ناري ناري قفرتها. اليوم غادي يجي ال fourgonnette، اختك غتبات السبت والحد، ما تخرج حتى نهار الاثنين. ناري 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 ناري، تقدروا دوزوا هذا البرنامج نهار الحد باش تلقى في وجه اثنين. مهمتي مهمتي مهمتي، خرجت على راسي. مرضوها مسكينه. اليوم الله يحسن العوان. نايضه، ايوا ما عندك عاتقه المعاني اللي كتعاني. دابا حنا نبقاو نتفرجوا فيك هكا، واذا بقيتي فينا.